الإحجام عن المعاصي إذا كنت تخشى الله تعالى فما في مجال أن تفكر بالوقوع في المعصية، تحجم عنها. ثانيا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وكما قلنا شرط الأمر بالمعروف ما قاله الحبيب الأعظم: من أمر بمعروف فليكن أمره بمعروف. والنهي عن المنكر شرطه أن لا يترتب عليه منكر أكبر. الثالثة تحري الحلال، يعني في كسبك ورزقك، في مطعمك، في مشربك، في ملبسك، أن تتحرى الحلال، أن لا يكون من طعام أو شراب أو كساء أو غير ذلك إلا حلال صرف، ما يكون فيه شيء من الشبهة. الرابعة الأمانة، واحد يخشى الله ما عنده أمانة ما بمشي الحال. الذي يخشى الله عز وجل هو إنسان أمين صادق صدوق، هذا يخشى الله. أما قدام الناس بيظهر بأنه في أمانة، ثم إذا خلا بنفسه وتيسر له من مثلا سرقة، من اختلاس، من كذا، لا يبالي، هذا ما في عنده أمانة. الخامسة استقامة الظاهر والباطن، أن يكون سرك كعلانيتك وعلانيتك كسرك. أما قدام الناس ما شاء الله عين الله عليه، وإذا كان وحده يبارز الله تعالى بالمعاصي، نسأل الله السلامة، هذا ما عنده شيء اسمه خشية. الخشية هي أن تخشى الله تعالى في السر والعلن. بالجامع تخشى الله، بالشارع تخشى الله، بالحمام بالبيت لما تكون لحالك، بالفرشة لما بتكون بالغرفة لحالك ما معك حدا تخشى الله. بمقدار ما تكون حاضر القلب مع الله تعالى بمقدار ما تبتعد عما لا يرضي الله تعالى. وقد ما أنك بتكون والعياذ بالله متعلق بشهواتك، برغباتك، بكذا، الخشية تكاد تفقد عندك.